مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون إن شاء الله بخير وصحة وسلامة. اليوم جبت لكم شراب جدا مهم للأطفال اللي هو بيكتوموكس شراب. بيكتوموكس شراب يستخدم للسعال والاحتقان للأطفال والرضع، يعني يصير إذا عندك طفل من عمر يوم إلى 3 سنوات 4 سنوات 5 سنوات عادي. هو استخدام الحديثين الولادة والأطفال. يحتوي على مواد مثل الهيدروكلوريد اللي هو مقشع، وأيضا كلوريد الأمونيوم، وشراب بلسم التولو اللي يساعد على تحسن السعال عند الأطفال، حتى يعني تسهل حركة السعال عند الطفل. بلسم حتى يحسن على الحركة السعال، يعني تكون مو السعال بصورة يعني جافة أو هاي، فهو يلطفها هذا البلسم. يكون هذا الشراب يحتوي على تركيبة اللي ذكرتها من مواد جدا فعالة ومفيدة في حالات السعال والأمراض اللي مرافقة، سواء كانت ناتجة عن طريق الإنفلونزا أو نزلات البرد، الرشح، أو التحسس من الجيوب الأنفية، أو الحالات التحسس اللي تصيب الجهاز التنفسي، التهاب البلعوم أو التهاب القصبات الهوائية، التهابات الجيوب الأنفية، السعال بكافة أنواعه. طبعا علاج جدا فعال ومفيد بهذه الحالات اللي ذكرتها. يحتوي على بلسم حتى قلنا يحسن السعال عند الطفل. طبعا علاج جدا ممتاز وفعال عن تجربة لما يحتوي من مواد مفيدة وفعالة، وهذا المواد تكون يعني هذا العلاج ما يأثر، ما بيه تأثيرات سلبية. مثلا يعني يحتوي على بنسلين، وأكو ناس تتحسس من البنسلين، أو يعني إلى آخره من المواد اللي تدخل العلاجات. فهو فعال وجدا آمن. يكون استخدامه 3 مرات في اليوم. للرضع تكون ملعقة صغيرة 5 ملم، والكبار يعني تقريبا نقول ملعقة شاي تقريبا، و3 مرات في اليوم. استخدموا، راح إن شاء الله تحصلون على نتائج رهيبة بوقت جدا قياسي. مضمون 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 جدا مضمون وفعال، ويستخدموه الحلو بيه إنه الأطفال الرضع. عادة الأطفال الرضع يعطوهم قطرات، يعني ما يتوفر شراب للرضع، بس هذا عادي الشراب يستخدم للحديث الولادة من عمر يوم إلى 3 سنوات 4 فما فوق. جدا ممتاز. يا ربي إن شاء الله موجود وتلقونه عندكم في بلدانكم. إن شاء الله راح يفيدكم ويحسن من السعال إن شاء الله بوقت جدا وجيز. راح يختفي السعال والتهاب البلعوم أو القصبة الهوائية عند الأطفال، يعني شنو يعانون منه، إن شاء الله راح يختفي في أيام وجيزة. يعني علاج تبين نتائجه بوقت جدا قياسي ووقت قليل، وشراب جدا مهم للأطفال والرضع. يا رب إن شاء الله تستعملوه وتشوفون النتائج اللي رهيبة الموجودة به. هذا الشراب موجود بالعراق، صناعته سورية، أيضا موجود في دول بلاد الشام، وأعتقد في مصر موجود. فإن شاء الله يتوفر عندكم، ويا ربي نسأل الله العافية لأطفالنا وأطفالكم، وألف صحة وسلامة عليكم يا ربي.